طيب تمام. بسم الله، السلام عليكم يا جماعة. أنا حبيت الأول أعرف الناس بالدكتور مختار الديب. حبيت الأول أشكر الدكتور مختار جدا على إن هو فولنتيرد إن يدينا المحاضرة ديت. والهدف كان التارجت منها الأو بي جي ويانا والأوبستريكس والجاينكولوجي ريزيدنتس في مصر كأبديتس على إيه الجديد في المانجمنت بتاع البري تيرم ليبر. الدكتور مختار is an assistant professor of obstetrics and gynecology, University of California, San Francisco, Fresno. هو يعني has more interest في ال minimally invasive procedures. he did his residency training في نيو جيرسي قبل ما ينتقل لكاليفورنيا، وحاليا هو هناك as an assistant professor at the school. ان شاء الله يعني هو زي ما انا بقول الكلام دوت بيست على اللي هو الفيدباك اللي هو حابب ان هو ايه ينتراكت مع الناس، ولو حد مش فاهم نقطه او حابب يتكلم على سيناريو ممكن يشوفه او ازاي يفرقه بليز unmute. وهو يعني ده اللي هو طلبه، ان هو interact while he's talking علشان يبقى الفايده فعلا تفرق معاكم. وانا حبيت اشكر جدا جدا اور تشيف كوردينيتور مصطفى الرزاز، وان شاء الله يعني ايه انا هسيبه هو ان شارج مع الدكتور مختار، وانا هكون موجود هنا في الباك جراوند. كان معكم محمد حجازي. ألف شكر دكتور محمد. السلام عليكم، ربنا يخليك. السلام عليكم. طبعا مش هقول اي حاجه بعد اللي الدكتور محمد قاله، ربنا يكرمه على المجهود الفظيع اللي هو بيعمله في الكوردينيشن ومع فرق التوقيت طبعا. احنا هنتكلم النهارده عن البريتيرم ليبر. البريتيرم ليبر من الموضوعات المزعجه بالنسبه للاو بي جي واي ان وبالنسبه لبتوع الامرجنسي ميديسن، لان النظام في مصر مختلف شويه عن امريكا. هنا الاو بي جي ان هم اللي بيران، يعني الامرجنسي ميديسن ما بيقابلوش حالات بريجننت خالص. لو في حاله بريجننت اول ما تدخل المستشفى بتيجي علينا على طول. في مصر ممكن الموضوع يبقى مختلف شويه، الامرجنسي ميديسن ممكن بيمانج شويه بريتيرم. هنتكلم عن الدايجنوزس وعن التريتمنت وعن اللي احنا بنعمله هنا مقارنه باللي ممكن يتعمل في مصر. احنا ما فيش فروقات كبيره. ميزه الاو بي جي واي ان كل الميديكيشن بتاعته متاحه وكل الالترا ساوند متاح في كل مكان. طبعا بنشكر اي بي سي دي على المجهود اللي هم عملوه. انا بحاول اشيل الخط اللي على الشاشه بس انا مش قادر اشيله بصراحه، معذره على هذا الموضوع. تمام. أول حاجة الموضوع الشائع اللي فيه ناس كتير بتقلل من قيمته زي ما بنقول، إن delivery before 39 week في risk of neonatal morbidity and mortality is the lowest at 39 week. في ناس كتير بنسمع تقول أنا بقيت 37 أسبوع أنا ممكن أولد بسهولة. لا، في still risk، والريسك ده significant كمان. الجدول اللي جاي هيورينا الريسك بتاع البريناتال mortality والموربيديتي at different age. ده 37 اسبوع. 37 اسبوع المفروض ان هو full term، فهنلاقي الريسك ستيل عالي، ستيل significantly عالي الريسك مقارنه مثلا بريسك عن 39 ويك. الخط الصغير ده الكونفدنس انترفال. يعني احنا لو عملنا بيل شيب جراف هيبقى الميدل بتاع الخط ده المين بتاع الريسك. معنى كده ان احنا ممكن نلاقي الريسك اكتر كمان. نيجي نشوف عند 39 week risk is the lowest compared to 38 week which is just a week difference compared to 37 week which is 2 week difference but the risk still significant. فهنا مفيش حاجه اسمها delivery قبل 39 week unless indicated. indicated means لازم يكون في سبب. السبب ده مش ان الام تعبت من الحمل او ان الدكتور مسافر الويك اند الجاي فمحتاج يولدها النهارده. لازم يكون في medical indication، عيانه diabetic uncontrolled، عيانه hypertensive uncontrolled، preeclampsia، لازم يكون في سبب، وسبب لازم يكون significant. الريسك فاكتور بتاع البريتيرم ليبر، اكبر ريسك فاكتور للبريتيرم ليبر هو البريفيوس بريتيرم ليبر.
لما بيجي لنا عيان، خاصه ان احنا معانا حد emergency medicine، لما بتيجي عيان عندها history of preterm labor، دي الايفالويشن بتاعها بنبقى more specific و more concerned و more conservative معاها، لان حصل قبل كده risk 1 to 2 fold higher than the general population. الريسك فاكتور الثاني السيرفيكال لينث. السيرفيكال لينث من الموداليتي المهمه جدا في الايفالويشن للبريتيرم ليبر، وخاصه between 24 to 28 weeks، واحنا ساعات بنبوش it up to 32 weeks. لما بتيجي عيانه ريسك اوف بريتيرم ليبر، حاجه من هنتكلم عليها بعد كده، حاجه من الموداليتي اللي احنا بنستخدمها في الدايجنوزس هو السيرفيكال لينث، وده فاجينال الترا ساوند. سيرفيكال لينث اقل من 25 ملم اللي هو 2.5 سم، ده بنبقى more concerned about، والمانجمنت بتاعها بيبقى مختلف شويه، بنديها اهتمام اكتر زي ما بنقول. الاذر ريسك cervical surgery، يعني عيانه عندها لي بروسيجر او كون بروسيجر. اللي بروسيجر اللي ما يعرفش، احنا لما يكون في بري كانسرس ليجن على السيرفكس بنشيل جزء من السيرفكس، فاحنا دلوقتي اثرنا على الاناتومي بتاع السيرفكس، السيرفكس بقى شورتن. العيانين دول لو احنا عارفينهم من اول الحمل، وعارفين ان السيرفكس بتاعهم قصير، وعارفين الديتيلز بتاعت السيرجري اللي عملوها، بنحط لهم سيركلاج في اول الحمل. العيانين اللي عندهم uterine instrumentation DNC، هنا بنشوف عيانين عندهم termination of pregnancy 5 و6 و7 مرات، العيانين دول at high risk. UTI risk طبعا، وخاصة الاسيمتوماتيك بكتيريا، فعشان كده كل العيانين بيحصل لهم urine culture في أول الحمل. اللو بي ام اي ده اسوسيشن، ما نقدرش نقول ان ده كوزيشن، يعني مش عشان هي لو بي ام اي فهتبقى ليها بريتيرم ليبر، ده اسوسيشن. ايه السبب؟ ده حاجه احنا مش عارفينها بصراحه. الباثوفيسيولوجي مش هنتكلم كتير عن الباثوفيسيولوجي، ده موضوع كلها ثيوريز، مفيش حاجه بروفن. في ستريس induced activation للهايبوثالاميك pituitary adrenal axis، وهو ده الميكانيزم بتاع النورمال ليبر. ايه اللي عمل الاكتيفيشن؟ we don't know. ممكن يكون ستريس، ممكن يكون الميديكال كونديشن بتاعت العيانه، we don't know and we don't even look for it. infection زي ما قلنا اليو تي اي، الكوريوميونايتس، سب كلينيكال كوريوميونايتس، يعني مفيش سيمبتومز، مفيش فيفر، مفيش فاندل تندرنس، مفيش الكلينيكال بيكتشر بتاعت الانفكشن، بس ده سب كلينيكال انفكشن. ديسيدوال هيموريدج، فلما بنعمل الترا ساوند مثلا في اول الحمل وبنشوف فيه سب كوريونيك هيماتوما، ده هاير ريسك لبريتيرم ليبر. وفي باثولوجيك بيترن ديستنشن زي العيانين التوين بريجننسي او التريبلت بريجننسي، دول طبعا at higher risk للبريتيرم ليبر. ومن اليوترين ديستنشن كمان الفايبرويد يوترس، احنا بنشوف عيانين عندهم فايبرويد 7 8 و9 سنتيمتر، ده by itself is a big risk factor for preterm. لو انا بتكلم بسرعه يا جماعه وعايزين توقفوا مفيش مشكله خالص، ممكن نتكلم على النقط دي in details. No, it's fine. قاعده مهمه جدا. Absent of evidence is not the same as evidence of absence. خلي القاعده دي في حياتكم. مش معنى ان احنا ما نعرفش ان الميديكيشن دي ليها سايد افكت، مش معنى كده ان ملهاش سايد افكت. يعني مثلا احنا كنا بنقول قول مثلا من 15 او ممكن من 20 سنه او اكتر شويه، بنقول ان الستيرويد كانوا بيدوها كل يوم للبريتيرم ليبر مثلا، يقول لك عشان ما فيش افكت على البيبي، ما فيش مشكله وبتساعد البيبي. احنا ما كناش نعرف الكلام ده، دلوقتي عارفين ان الستيرويد لا ليها سايد افكت. فمش معنى ان احنا مش عارفين ان في سايد افكت للميديكيشن انه ملوش سايد افكت، لا، دي حاجه مختلفه تماما. لو احنا عندنا ايفيدنس ان ملوش سايد افكت اوكي، وده بنشوفه وشفناه كتير في موضوع الكورونا والتريتمنت بتاع الكورونا. في ناس تقول لك انا هاخد الميديكيشن لان الميديكيشن ملوش سايد افكت، لا، انت ما تعرفش اذا كان له سايد افكت ولا لا، وده موضوع مختلف تماما. لو نرجع للسبعينات او الستينات او ممكن كانت الستينات، انا مش متذكر، او ممكن لو محمد موجود هو اللي فكرنا، الدي اس، الدايثيل ستيرويد، كانوا بيدوه في البريتيرم ليبر، ما كانش له سايد افكت
السايد افكت بتاعته ما بانتش غير في الاوف سبرينج لما بقوا بوست مينوبوزال وبقى عندهم ريسك increased risk of vaginal cancer. فخد جنريشن بحاله على ما عرفوا السايد افكت بتاعه. انا بيجي لنا عيانين كتير من مصر، انت ماشي مثلا، انا الدكتور قالت لي خد الاستيرويد دي بروفلاكتيك عشان لو جالي بريتيرم ليبر لان ما فيش منها ضرر. لا، انت ما تعرفش، بس دلوقتي ظهر ايفيدنس ان في سايد افكت. تمام؟ اوكي. السكريننج. Can we screen for preterm labor؟ يعني عيانه first time pregnant، دكتور تقدر تقول لي انا هدخل في preterm labor ولا لا؟ الشورت انسر نو. طب احنا بنعمل ايه عشان نحاول نبروفايل العيانين، نشوف مين العيانين اللي يحتاجوا اكسترا اتنشن، هيحتاجوا early intervention، من العيانين اللي عايزين روتين برينيتال كير. اول حاجه الهيستوري مهم جدا. لازم لما يكون عندنا عيانه عندها history of preterm labor لازم نعرف الهيستوري ده ايه اللي حصل. هل ده كان history indicated preterm labor؟ يعني هي ده احنا اللي ولدناها بمعنى اصح، كان عيانه preeclampsia، كان عيانه عندها uncontrolled diabetes واضطرينا نولدها early شويه، كان عيانه البيبي فيه مشاكل severe IUGR واحنا اللي ولدناها. ده بتختلف تماما عن العيانه اللي عندها spontaneous preterm labor. السيرفيكال لينث. احنا هنا بنعمل روتين سيرفيكال تشيك عن 16-18 weeks. عن 16-18 weeks احنا بنعمل اناتومي سكان اللي هو detailed ultrasound للبيبي. بارت من الاناتومي سكان بنعمل cervical length. الcervical length we're looking for 2.5 cm. اي حد under 2.5 cm we have to intervene even if there is no symptoms. في تيست اسمه ال FFN fetal fibronectin test. الفيتال fibronectin test الثيوري بتاعته ان لما يحصل separation بين الامنيون والكوريون there is preterm labor، فبيحصل ريليز للفيتال fibronectin، فبنعمل له تيست. التيست مش ما اعتقدش ان هو متوفر في مصر، اهميته هنتكلم عليها بعدين، بس هل ده بنستخدمه في السكريننج؟ الاجابه لا. الاجابه big time no. even هنا في ناس بتستخدمه في سكريننج وده مش مظبوط. ال FFN is not used for screening of preterm labor in asymptomatic women at all. الرول بتاعنا نتكلم عليه النهارده ان شاء الله. التستنج للبكتيريال فاجينوزس. هل do we routinely screen patient for bacterial vaginosis؟ الإجابة لا. Do we routinely screen asymptomatic patient أو asymptomatic من البكتيريال vaginosis symptoms or asymptomatic من preterm labor symptoms؟ الإجابة لا. هل ال PV بتزود الريسك بتاع ال preterm labor؟ وده proven دلوقتي. طب احنا بنعمل ايه؟ العيانين اللي actually عندهم preterm contraction دول اللي بنعمل لهم سكرين لل PV. لو السكريننج تيست مش متاح، الفيزيكال اكزام بيبقى very suggestive لل PV بالسميل وبالانكريز discharge وبالبيشنت هيستوري، بتقول في زياده في الديscharge. It burns but it burns outside. ده very suggestive لل PV. Can we prevent preterm labor؟ الإجابة مؤقتة. Can we really prevent it؟ الإجابة لا. Can we help decrease the risk؟ How can we do that؟ احنا قلنا العيانين if the patient does not have a history of preterm labor كل اللي بنعمله cervical length عن 16-18 weeks. طب العيانة اللي عندها history of spontaneous preterm labor means it's not an indicated preterm labor. It means العيانة كانت قبل 37 week all of a sudden يا دكتور I start contracting I went into labor. ما عندهاش أي risk factor، ما عندهاش، كان الدليفري مش indicated. إيه اللي إحنا بنعمله مع العيانين دول؟ أول حاجة الفاجنال بروجسترون أو البروجسترون عموما، بس أعتقد اللي موجود في مصر هو الفاجنال بروجسترون لأن الانجكشن غالية ومفيش ديفرنس، هنتكلم على ده بعدين. الفاجنال بروجسترون للعيانين أقل اللي عندهم history of preterm labor أقل من 37 week
الريسك قل من 54% ل 36%. فده significant decrease للريسك. هما الستادي كانت بريك داون الريسك قبل 37 ويك واقل من 35 ويك واقل من 32 ويك. طبعا اللي اقل من 32 ويك واقل من 35 ويك دول الامبورتنت عندنا، لان دول الهاير ريسك للادميشن للميكي. فبنقول ان الريسك اقل من 35 ويك اقل من 30% ل 20%، ده significant طبعا. واقل من 32 ويك اي decrease in the risk is important. الريسك اقل من 19% ل 11%. فالفاجنال بروجستيرون بنستخدمه للعيانين اللي عندهم spontaneous preterm labor. لو عملنا proper diagnosis بنبدا الفاجنال بروجستيرون من عند 16 weeks وبنفضل لغايه 37 week. السيركلاج بتتقسم لنوعين، يا اما history indicated يا اما ultrasound indicated. history indicated، الهيستوري indicated ده بنريزيرف للعيانين اللي عندهم incompetent cervix. incompetent cervix يعني العيان، وده اللي بيجي للemergency medicine physician كتير. عيانه بتبقى جايه around 20 weeks، ممكن تبقى 18 17 20 22، عندها pain، تيجي تفحصيها العيانه completely dilated او fully dilated. طب البين بدأ امتى؟ لا البين لسه بادئ من نص ساعه. طبعا هي كان السيرفكس شورتد وكان السيرفكس بدأ دايليشن بقاله يوم او اثنين. البين ما بدألهاش الا لما بدأ البريشر بتاع الاكشوال ديليفري سيلف، او العينه بتيجي الاي ار وهي rupture of membrane. نيجي نفحصها العينه من السيرفكس completely effaced almost completely dilated. طب عندك وجع؟ لا ما عنديش وجع، انا بس الميه نزلت. فالهيستوري ده very suggestive. الهيستوري ده باي itself indication للسيركلاج. الحاجه الثانيه الالتراساوند indicated سيركلاج. زي ما قلنا ان احنا بنعمل سكريننج للعيانين للسيرفيكال لينث عن 16 ويكس. طيب العيانه اللي لما بنلاقي السيرفكس بتاعها 1 سنتيمتر عن 16 ويكس، طب في هيستوري؟ لا والله ما فيش هيستوري، او في هيستوري مش هتفرق كتير. دي بنبقى اسمه ultrasound indicated circulation. طيب احنا ازاي بنعمله؟ العيانين اللي عندهم history of spontaneous preterm labor مش مجرد ان احنا بنعمل cervical length عن 16 weeks، احنا بنكمل cervical length every 2 weeks لغايه 24 weeks. At any point لو cervix under 1.5 centimeter we do a circulage. لو too early يعني مثلا 18 weeks under 2 centimeter we put a circulation. طب اشمعنى 24 weeks؟ بعد 24 weeks pregnancy is a viable pregnancy. يعني معنى كده ان لو حصل لها delivery النيكيو البيدياتريشن they will resuscitate the baby. No one dares to put the cerclage in a viable pregnancy. ليه؟ لأن cerclage carry a risk of rupture of membrane delivery. طيب دلوقتي لو انت بتحط cerclage عندنا 24 week rupture of membrane ودelivered، غلطة مين؟ دي غلطتك انت. فnobody dares to put a cerclage after 24 weeks. وactually هنا after 23 weeks، لأن هنا resuscitate البيبي after 23 weeks considered viable لو more than 500. طيب السيركلاج ده ان هي بتقلل الريسك of preterm labor من 30% by about 30%، وبتقلل الموربيديتي والمورتاليتي by about 36% لو السيركلاج اتعملت ultrasound indicated. history indicated ده mainly في ال incompetent cervix ودي different numbers. both ان احنا نعمل cerclage و vaginal progesterone. evidence not really enough to support it. طب احنا ايه اللي بنعمله؟ هنشوفه دلوقتي. لما بتيجي عيانه عندها short cervix identified على transvaginal ultrasound، ده احنا بنتكلم عن transvaginal ultrasound بين 16 و 18 weeks. لو multiple pregnancy no intervention، بس recently لو cervix shortened في multiple pregnancy we can do
we can do circulation actually. فبتقلل 50% reduction للpreterm labor. Singleton pregnancy هو المين اللي عندنا. لو no history of prior preterm birth, vaginal progesterone بنبدأ عن 16 to 18 weeks وبنكمل لغاية sorry لو no history of preterm birth, vaginal progesterone only لو ال cervix shortened under 2 cm. Actually we push it to 2.5 cm في البراكتس بتاعنا. وبنبدأ من أول الديسكفري سواء 16 18 weeks sometimes later لغاية 37 weeks. لو العيان عندها history of preterm birth العيانين دول already على vaginal progesterone. ايه اللي بنعمله هم على vaginal progesterone؟ لو لقينا السيرفكس under 2.5 cm on discovery we put a circulation. واتكلمنا عن المالتيبل pregnancy. دي الستادي اللي addressed البروجستيرون in general. ال 17 hydroxy progesterone ده intramuscular injection once a week فconvenient بس very expensive. حتى هنا ساعات احنا sometimes we have hard time getting it covered by insurance. هل في فرق بينه وبين الفاجنال بروجستيرون؟ Not really. فالفاجنال بروجستيرون is very valid option والفاجنال بروجستيرون موجود في مصر ورخيص على ما أعرف. الدوزز whatever الدوز الموجودة فكل study استخدمت الدوز اللي كانت موجودة عندها between 90 or 100 or micronized 200 فما فيش فرق بينهم كبير. دلوقتي السؤال المهم how to diagnose preterm. اوكي لازم نفرق بين 3 حاجات. اول حاجه البريتيرم contraction عيان جاب contraction before 37 week بس no cervical change. بالاكزام cervix is closed and long. لو هي قبل 32 week وعملنا cervical length cervix more than 2.5 cm. Does it need any intervention؟ لا. طب اعمل ايه مع عيانه زي دي؟ هل العيانه اول ما تيجي اروحها؟ الاجابه لا برضه. لو عندها regular contraction يعني in pain خليها معانا شويه لغايه لما نوصل للdiagnosis. You don't have to have a diagnosis immediately. Sometimes the diagnosis take a few hours, take a day at least. It's okay. No cervical change, الcontraction improved resolved خلاص انا دي بتروح. طيب العيانه حصل لها cervical change بقت preterm labor. ايه ال preterm labor؟ contraction cervical change. cervical change سواء by exam او by cervical length. في preterm delivery دي خلاص ده too late العيانه ولدت خلاص. احنا ليه بنقول الكلام ده؟ لان 30% من ال preterm contraction will resolve on its own. يعني ما بتحتاجش اي intervention وما فيش اي consequence. و 5% من العيانين اللي admitted في preterm labor will deliver at term يعني will deliver after 37 weeks. معنى كده ان الانترفنشن اللي عملناه didn't do anything actually. اتكلمنا عن الفرق بين ال preterm contraction وال preterm labor وقلنا ال cervical change. أهم نقطتين في ال cervical change ال dilation وال effacement. ال dilation العيان ال cervical dilated more than 2 cm ولازم نفرق بين عيانة multiparous عيانة عندها 4 5 delivery before وعيانة primary first baby. First baby أي cervical change is significant. عيانة multiparous ممكن تبقى النورمال بتاعها cervix 2 cm already throughout her pregnancy. That totally okay. Well cervical length on the cervical length أقل من 2.5 cm. والfunneling presence of funneling هنشوفه دلوقتي. ال FFN الرول بتاعه بيجي هنا اللي هو الفيتال fibronectin. عيانة جاية في preterm labor وشفنا السيرفكس بتاعها no cervical change بنقوم عاملين cervical length. Cervical length more than 2.5 cm we're good. She's not in preterm labor. Cervical length under 1.5 cm she needs intervention. The cervical length between 2 and 3 cm أو between 1.5 and 2.5 cm حسب البروتوكول بتاع الانستتيوشن. ده هنا بيجي الرول بتاع ال FFN. لو ال FFN negative
يبقى risk of preterm labor in the next week will go down significantly. ال FFN positive عنده بيحتاج intervention. طب لو احنا مش عندنا cervical length في الانستتيوشن اللي احنا شغالين فيها can we manage؟ absolutely مفيش مشكله جدا. لو ال cervical length اقل من 2.5 سنتيمتر I would intervene especially لو عندي limited resource للNICU. I will automatically intervene. هنا في some rural area مش كل الموداليتي متاحه، يعني في مستشفيات مش هنا، حتى هنا مش موجود فيها ال FFN. فدي بنقول لهم لو ال cervix she is having regular contraction, she's having some cervical change, cervical length under 2.5 centimeter, intervene أو transfer العينة لمكان في نيكي. No single test could be used exclusively to diarrhea management in the setting of acute setting, in the presence of acute symptoms. يعني لو أنا عندي عيانة 3 centimeter dilated, she's already in preterm labor. I don't need to do anything. وما اقدرش اقول لو انا عندي positive FFN يبقى العينه دي at risk by itself. لا، لازم ناخد الموضوع، لازم ناخد كل التست الافيلبل لنا. هو مش كتير عموما. السيرفيكال لينس دي صوره بتوري السيرفيكال لينس. لو شفنا الجزء ده كان جزء من السيرفكس وحصل له فانلنج، يعني بدا دايليشن. طب الجزء اللي متبقي ده، الجزء المتبقي لو still more than 2.5 سنتيمتر we are okay. compared للصوره دي، السيرفكس الاوريجينال بتاعه كان من اول هنا. الجزء اليو شيب ده cervical funneling، يعني السيرفكس ده non functional، that does not provide any functioning. What is left from the cervix is only 2.9 millimeter, which is very short. هل انا محتاج FFN في حاله زي دي؟ لا طبعا. دي السيرفكس very short و most probably العينه symptomatic. ف I will intervene. لو انا البيكتشر دي شفتها عن 18 weeks before 24 weeks without a contraction, I will put a circulage. دلوقتي نتكلم عن الانترفنشن. whom to treat. مين العيان؟ هل اصلا الانترفنشن ده will prolong the pregnancy ولا لا؟ طب مين العيانين اللي انا هعمل لهم intervention؟ If the delay would benefit the newborn. Okay. يعني ايه would benefit the newborn؟ يعني هنتكلم عنها دلوقتي. Should we treat a woman with a contraction with no cervical dilation by exam or by cervical length? لا, we don't have to. The treatment mainly steroid with tocolytics. Okay. هنتكلم عنهم بالتفصيل دلوقتي. أول حاجة الاستيرويد. الاستيرويد بتعمل إيه؟ هل الاستيرويد هتوقف البريتيرم ليبر؟ لا، الإجابة لا طبعا. البنفيت، الاستيرويد is the most beneficial intervention. ليه؟ It works mainly على النيونيتال outcome. امتى بنديها؟ لو high risk delivery within 7 days. Single course يعني 2 doses or 4 doses according للتايب of steroid اللي احنا بنستخدمه. طب نديها امتى؟ between 24 and 34 week. ليه؟ لأن مفيش benefit بعد 34 week، والموضوع ده اختلف دلوقتي بنديها up to 36 weeks. زي ما قلنا. طيب ايه البنفيت بتاعت الستيرويد للنيونيت؟ قبل ما ننقل الريسك delivery within 7 days. طب ازاي احنا هنحدد انها at high risk of delivery within 7 days؟ لو عيانة فيها cervical contraction with cervical change with shortened cervix، يبقى دي high risk of delivery within 7 days. Add to that لو عندها positive FFN، ده very high risk. ايه البنفيت بتاعت الستيرويد على النيونيت؟ Decrease in neonatal morbidity and mortality significantly. Its severity والfrequency بتاع respiratory distress syndrome, intracranial hemorrhage, necrotizing enterocolitis. أول سؤال
البيدياتريشن بيسالوا عليه هو هل العيانه دي خدت ستيرويد ولا لا؟ اول سؤال قبل اي حاجه. ايه الستيرويد اللي احنا بنديها؟ اول حاجه الديكساميثازون. الديكساميثازون الجرعه بتاعته 6 مللي جرام intramuscular Q12 hours 4 doses only. وزي ما قلنا الاستيرويد مش بتتاخد بروفلاكتيك، الاستيرويد مش بتتاخد 4 ايام، دي 24 hour يعني 4 doses over 24 hour only. البيتاميثازون، البيتاميثازون هو اشهر واحد احنا بنديها. دكتور نعم. over 24 hours. You mentioned here it's a Q12 hours for 4 days, so it's 48 hours, right? 24 hours. يعني لو بدأنا النهارده الساعة 6 الصبح، الساعة 6 الصبح دوز، بالليل الساعة 6 بالليل دوز، الساعة 6 الصبح لا صح مظبوط. Yeah, انت at مظبوط. least 36 hours. هو 4 دوز الماكسيمم. سوري. البيتاميثازون هو اشهر واحد هنا. 12 مللي جرام every 24 ده اللي عمل الكونفيوجن معلش. البيتاميثازون 12 مللي جرام Q24 hour 2 دوزز بس، يعني دوز النهارده دوز بكره 24. طب احنا ليه ما بنديش اكتر من كده؟ لان فيها مشاكل. كنا قبل كده ما نعرفش ان فيها مشاكل، دلوقتي بروفن ان فيها مشاكل. طب هل نديها اكتر كام مره؟ مره واحده. طب هل محتاجين نعيد الكورس ده تاني؟ in certain situation ممكن نعيده but only once. يعني عيانه جت وكانت في real preterm labor وكانت 26 weeks وعملنا الانترفنشن واديناها الستيرويد وريزولف جت تاني عند 32 weeks ممكن نعيده. لو كان الفيرست دوز قبل 28 weeks واكتر من 2 weeks من الفيرست دوز، يعني لو كانت واخده الفيرست كورس الاسبوع اللي فات وجايه تاني ببريترم ليبر you don't have to repeat it. ليه؟ لان في سايد افكت، في كومبليكيشن من الاستيرويد. الاستيرويد ما بتتاخدش بروفلاكتيك، انا بشوف ده كتير جدا والاسئله دي بتجيلي كتير جدا. الدكتور حطني على ستيرويد بروفلاكتيك، عندك اعراض؟ لا. عندك كونتراكشن؟ لا. عندك بريترم ليبر قبل كده؟ لا. هل اصلا البريترم ليبر قبل كده انديكيشن؟ الاجابه لا. طب ايه المشاكل من اللي بتيجي من الاستيرويد؟ reduced birth weight. reduced birth weight بتوع الاطفال هيعرفوا ان الاطفال دول الريسسيتيشن بتاعهم متعب والجروث بتاعهم متعب، وفي very strong evidence دلوقتي على ان في neurodevelopmental disorder. الاستادي دي اتعملت في يوروب وتابعوا العيانين دول years، لقوا ان في neurodevelopmental disorder وده من single course. يعني انا بدي single course هيساعدني في حاجه بس هيعمل مشاكل في حاجه ثانيه. الريسبيراتوري ستريس هيموت البيبي، النيكروتايزنج انتيروكرايتس هتموت البيبي، الانتراكرينيال هيموريج هتموت البيبي. فاحنا بنشوف الريسك بنفيت. فالريسك الريسك ريدكشن من الاستيرويد اعلى من الريسك من النيورو ديفلوبمنتال ديسوردر. بس هل ده مبرر ان انا اديها بروفلاكتيك؟ لا طبعا. مفيش حاجه اسمها ستيرويد بروفلاكتيك نهائيا، لازم يكون عندي دايجنوزس استابليشد. طب في ماتيرنال ريسك؟ طبعا في ماتيرنال ريسك اوف انفكشن، وده big risk. risk of infection including الBV البكتيريال فاجينوزيس دي or by itself هتعمل preterm labor وهتعمل preterm rupture of membrane والسبريشن الHPA axis، فلا هتدخل في adrenal insufficiency. ما بنشوفوش كتير من لان ده single dose. بس لو عيانه borderline diabetic بتدخل في DKA، واحنا شفنا عيانين كتير بيدخلوا في DKA من single course، وفي عيانين دايابيتك وعارفين ان هم هيدخلوا في سنجل في DKA ومع ذلك بنديهم ستيرويد لان هم في المستشفى محجوزين هيدخلوا في DKA والكفرت والكوركتد والفيكسد. بس البنفيت من الستيرويد اوتويت الريسك من الكنترول DKA اللي هيدخلوا فيها وهتبقى مانج بسهوله مش بمشاكل. فعشان كده ما بتاخدش اوت بيشنت وخاصه للعيانين الدايابيتك، وما بتاخدش بروفلاكتيك تاني. الستيرويد is not given prophylactic. لازم تقول لنفسك هل انا عندي diagnosis لبريتيرم labor
ولا لا؟ والدياجنوزس ده based on ايه؟ هل في cervical change؟ هل في cervix shortened قوي والعين عندها symptoms؟ غير كده absolutely not. فاحنا الاسترويد زي ما قلنا البنفيت بتاعها للبيبي، الاسترويد مش هتوقف البريتيرم كونتراكشن. طيب ايه الموداليتي الثانيه؟ التوكوليتكس. التوكوليتكس الميديكيشن اللي بنديها hoping انها توقف الكونتراكشن. ليه بنقول hoping؟ لان no evidence exists that prolongation of pregnancy offered by tocolytic translated into statistically significant neonatal benefit. فالتوكوليتك ملهاش neonatal benefit، ملهاش direct neonatal benefit. حتى ال short term prolongation of pregnancy is not statistically significant للبيبي. قال لا طب امال احنا بنديها ليه؟ نديها عشان اول حاجه الاستيرويد. يبقى انا لو قدرت اعمل prolongation للبريجننسي 24 48 hour هنا هقدر ادي الاستيرويد والاستيرويد هتشتغل. فالاستيرويد باي اتسيلف هي اللي هتقلل الريسك بتاع الار دي اس الانتراكرينيال هيموريج والنيكروتايزنج انتيجوبلاس. طب التوكوليتيك باي اتسيلف ليها اي ريسك ريدكشن؟ الاجابه لا. تاني حاجه اسمها نيورو بروتكشن. نيورو بروتكشن ده سبيسيفيكلي للمغنيسيوم سلفيت مش لاي اذر توكوليتكس. اوكي. الحاجه الثالثه الماتيرنال ترانسبورت. لما يكون انا عندي عيان في رورال اريا مفيش عندهم نيكيو، البيبي at the verge of delivery ومفيش بيدياتريشن متاح، طب انا بنقل العيانه دي. انا لو اديت توكوليتك وقللت الكونتراكشن او prevented delivery 6 hours حتى اقدر انقل العيان بالمكان اللي لاقرب مستشفى كبيره فيها نيكيو. ايه الكونترا انديكيشن للتوكوليتكس؟ خلينا قبل الكونترا انديكيشن انت بتدي التوكوليتك او ايه التوكوليتكس اللي بنديها؟ قبل 24 ويكس نو رول للتوكوليتكس، لان نو رول للسترويد لان البيبي بري فايبر، واحنا زي ما قلنا التوكوليتكس باي اتسيلف مش هتبرولونج البريجنسي، احنا بنديها عشان نكفر السترويد ويندو. بين 24 و 32 ويكس بنستخدم المغنيسيوم سلفيت. طب ليه الفيرست لاين بتاعنا المغنيسيوم سلفيت؟ عشان النيورو بروتكشن افكت بتاعه، والاستادي بتاعت النيورو بروتكشن افكت المغنيسيوم سلفيت up to 32 ويكس هنتكلم عنها. طب بعد 32 ويكس نستخدم كالسيوم تشانل بلوك. طبعا في ناس هتسالني طب فين البيتا ادرينرجين؟ هنتكلم عن الموضوع ده، والموضوع ده منتشر جدا في مصر. انا لغايه دلوقتي ما شفتش حد عنده بريتيرم ليبر وحد اداله النايفيدبين، مع ان النايفيدبين موجود في مصر ورخيص جدا وسيفر. فافتر 32 ويك بندي نايفيدبين الكالسيوم شانل بلوكر. انا مش متاكد من اسمه في مصر بصراحه. الكونترا انديكيشن بتاع التوكوليتكس زي ما قلنا طالما مش we're not gaining any fetal benefit we're not gonna give it. الفيتال ديمايز انا مش هدي ستريت في فيتال ديمايز فما فيش رول. الليثال فيتال انومالي البيبي is already not gonna survive regardless. Non-reassuring fetal status لأن non-reassuring fetal status I'm not prolonging the pregnancy unless I'm giving max sulfate for neuroprotection. Severe preeclampsia أو eclampsia دي فيها too much details under it لأن إحنا automatically بندي magnesium sulfate for seizure prophylaxis ف it works as tocolytic. But ideally we are not prolonging the pregnancy unless in a very certain situation and very specific circumstance. Maternal bleeding or hemodynamic instability, we're going to proceed with the delivery. Chorioamnionitis, you're not going to sit on a chorioamnionitis. Preterm premature rupture of membrane ليها indication مش absolute contraindication. لو ما فيش infection ما فيش كانت قبل 32 weeks في specific criteria we can give it. لو في maternal contraindication وده specifically each Asian هنتكلم عنه. دي التوكوليتكس المتاحه كالسيوم شانل بلوكر، النون ستيرويد زي الاندوميثيتين specifically، البيتا ادرينرجيك ريسبتورز هنتكلم عنه، المغنيسيوم سلفيت.
الفيتال ادفيرس افكت والكونترا انديكيشن. الكالسيوم شانل بلوكر بيزيكلي هنتكلم عنهم بالتفصيل. البيتا adrenergic receptor, which is the most commonly used muscle. We're not using it here at all. في 2010 تقريبا 2010 2011 كنا بنستخدمه. طبعا مش الاورال has no benefit. كنا بنستخدم البامب دي continuous infusion pump. ال FDA طلع warning we stopped using it overnight. A warning serious maternal side effect. pulmonary edema mainly. في ناس ماتت منهم وكان few doses مش higher dose ولا حاجة. الكاردياك complication والكاردياك arrhythmia. معظم الناس دي احنا مش عارفين الهيستوري بتاعهم او العيانين young or assuming they don't have a history او الهيستوري is not discovered yet. بس في عيانين كتير بيبقوا at the edge of decompensation. Once they started على beta adrenergic receptor العيانين decompensated في عيانين ماتت. الجديد ان في behavior effect على offspring. لما تابعوا العيانين over years لقوا ان في behavior change لل offspring للبيبيز. ايه السبب؟ ما احنا ما نعرفش. غير كده في الافكت على الشوجر للدايابيتيك patient. where we don't use beta adrenergic receptor at all. المغنيسيوم سلفيت. المغنيسيوم سلفيت ده drug of choice under 32 weeks لان احنا بنستخدمه as a tocolytic. الافكت بتاعه as a tocolytic no difference بينه وبين ال other medication we're using. بس فيه added effect للنeuroprotection. In neuroprotection الانفant exposed للمغنيسيوم سلفيت لقوا انه في less frequent occurrence neurologic morbidities اللي هو cerebral palsy. ايه السبب؟ دي كلها theories. طب عرفوا ازاي؟ لما الستادي اعتقد كان جاي من يوروب برضه. الستادي دي من late 90s early 2000. لما فولو اب العيانين دول لل over time لقوا ان الانفانت exposed للمغنيسيوم سلفيت الريسك of cerebral palsy significantly lower than an infant not exposed to magnesium sulfate. فدلوقتي بقى standard. If I'm using tocolytic under 32 weeks, it's magnesium sulfate. If I have to deliver a patient under 32 weeks for any other reason other than preterm labor, بنديها magnesium sulfate for 12 hours if we can. Magnesium sulfate is a serious drug. وبيحتاج somebody has some experience dealing with it. يعني لأن ده neurodepressant. طب نستخدمه قد إيه؟ 24 to 48 hour لغاية we try to give it up to 12 hours after the last dose of steroid according to the steroid type. هنا بنستخدم البيتاميثازون. فالبيتاميثازون course 1 injection every 24 hours. بنحاول نكمله another 24 hours afterward if we can. If we get 24 hours afterward, we can stop it basically. لو العينة didn't go into labor. If the patient is going into labor again, I'm not going to give steroid again عشان دي within 1 week. بس بعمل له re-administration of magnesium sulfate for neuroprotection. زي ما قلنا زي أي tocolytic بنديه for maternal transport. بنديه ازاي؟ 4 gram loading IV بعد كده 2 gram maintenance. طب ازاي we monitor the magnesium sulfate? Magnesium level. The study about magnesium level is very not really strong evidence that if we do magnesium sulfate level or magnesium level in blood every 6 hours will add any benefit. طب ليه؟ لأن clinical presentation بتاعت العيانة بتبقى very obvious. clinical presentation لو احنا بنعمل neurological exam every 2 to 4 hours, the first sign that you are going over the target level, loss of patellar reflex, very simple test. The patellar reflex will reflex in general. Once you lose the reflex, you are going beyond.
respiratory depression, respiratory rate, auto saturation, ده كلها enough to monitor the patient. So do you have to really do magnesium sulfate to monitor the patient? No. Magnesium sulfate is not a medication you give at home. في مصر احنا بندي IV medication at home. Magnesium sulfate, don't do it. لأن is a serious medication. IV magnesium sulfate لازم يبقى على pump. ما ينفعش أنا أدي الميديكيشن وأنا مش عندي IV pump titrate how much is going in. ليه؟ عشان التوكسيسيتي. المغنيسيوم سلفيت من الحكايات اللي احنا بنسمعها في احد المستشفيات، كان الاي في باج بتاعت المغنيسيوم سلفيت كان شكل البيتوسين باج. البيتوسين من الدي دايليوتد في اي في باج. Nurse got confused one day. They used magnesium sulfate bag instead of pitocin bag, and العيانة دخلت في brain dead. فمغنيسيوم sulfate is a serious medication. دي حكاوي من الحكاوي اللي احنا بنسمعها من قديم الأزل. فالمغنيسيوم sulfate is not a medication you give at home. لازم يبقى في مستشفى، لازم nurse والphysician experience have the signs of toxicity، لازم يبقى على الاي في بامب. دي النيوروبروتكشن افكت اتكلمنا عليها، reduce the risk of cerebral palsy في survival infant. دي الاستادي اللي اتكلمت عن الدوز بتاع المغنيسيوم سلفيت. مفيش standardized دوز، في 4 جرام 1 جرام، في 4 جرام loading only، في 6 جرام و 2 جرام 6 جرام loading. اللودنج بيبقى 4 جرام diluted في 100 cc over half an hour. Then ال 1 جرام per hour أو ال 2 جرام per hour. ال 1 جرام per hour بيبقى ال 1 liter في 40 جرام، فبيبقى about 25 cc per hour. المستشفى عندنا we use 4 جرام loading و 2 جرام maintenance. الستاديز كتير، ما فيش دوز ولا regimen is better than the other. ايه الكونترا انديكيشن؟ magnesium sulfate myasthenia gravis. Patient with myasthenia gravis should not be on magnesium sulfate at all. لازم نبقى very cautious للعيانين اللي at risk of pulmonary edema والعيانين اللي عندهم renal impairment، لأن المغنيسيوم sulfate excreted renal mainly. In general, if the patient has creatinine more than 1.5, we tend to be very careful or we don't use it at all unless like we really need it. الكالسيوم channel blocker هنا most common nifedipine. المصري أنا مش متأكد من اسمه بصراحة. ده ال least maternal side effect ومفيش fetal side effect we know of. ده مش absent of evidence، ده في study كتير اتعملت وشافوا track البيبي exposed للكالسيوم channel blocker especially الhypertensive patient. As far as we know there is no fetal side effect. How much we give? 2 milligram loading dose. The oral medication can be given at home, it's okay. But in general البريتيرم ليبر هنا بتمانجد ان هاوس. لو انت دكتور وعندك عيادتك ومثلا ممكن انت بتقدر تتابع العيانين بتوعك، لان الميديسن في مصر is a little different which is okay لان السيستم different. فالكالسيوم channel blocker is safer. Then 2 gram Q 6 hours. وزي ما قلنا الديوريشن we use it for the steroid window. معنى كده don't give it prophylactic because it's not going to do anything. As a rule for pregnancy we don't give any medication prophylactic in general. لأن في medication كتير we don't know after the second generation what's going to happen. الانفant دول لما يبقوا in their 60s can something happen to them because of the medication? Maybe, we don't know. هل في neuroprotection effect من الكالسيوم channel blocker؟ لا. يبقى الكالسيوم channel blocker is mainly only tocolytic. Steroid window, maternal transport.
other tocolytic non-steroid mainly هنا endomethacin. Can we use endomethacin in pregnancy? Yes. Is it a first line? No. We don't use it after 32 weeks. ليه؟ عشان الريسك. الاثنين ريسك فاكتور، الفيتال ريسك، الكونستريكشن للدكتس ارتريولس او الاوليجوهيدرامس. Maximum duration 48 hours. How much we use? 100 milligram loading, then 50 milligram Q6 hours. طيب امتى احنا بنستخدم الاندوميثازين؟ patient على magnesium sulfate is not working, and we really need the steroid window because the patient is very preterm. We really need to transport the baby somewhere with a higher level of care. يعني مستشفى rural area عايزة تبعت لنا البيبي trying to politics transport متأخر, we can add endomethacin. We rarely use it as a first line. Some hospital can use it as a first line, I know. ليه؟ عشان ال available risk. So we don't use it after 32 weeks at all. Again, don't use it prophylactic. Is it safe to use it up to 48 hours under 32 weeks? Yes. كده احنا غطينا الستيرويد والتوكوليتكس. هل في حاجة تانية بنستخدمها للبريتيرم ليبر؟ مع الأسف مفيش. هل في حاجة we can say 100% okay this medication will treat preterm labor؟ برضه مع الأسف مفيش. ايه التيك هوم مسج من الليكتشر عموما؟ No delivery before 39 week unless indicated. ليه؟ لأن في higher risk العيان البيبي هيحتاج نيكيو. واحنا الريسورس الريسورس بتاعت النيكيو limited worldwide لأن النيكيو very expensive. طبعا في مصر الريسورس limited more. فبنحاول بقدر الإمكان ما نولدش حد قبل 39 week unless clearly indicated. احنا اتكلمنا عن البروجستيرون والرول بتاع السيركلاج. اتكلمنا عن اليوز بتاع السيرفيكال لينس في الدايجنوزس very important very cheap. كل الاوفيسز في مصر فيها التراساوند، معظمها فيها vaginal ultrasound. No prophylactic steroid very important لأن في side effect والside effect serious. Prophylactic steroid بتتاخد only if indicated. You have to have a clear indication. You have to say this patient is at a higher risk of delivering within 7 days. Only one course. أنا بشوف عيانين على steroid 4 و5 أيام. الكلام ده مش مظبوط. الكلام ده هيعمل ريسك للمام وللبيبي. The beta adrenergic receptor agonist is not used. ودي most commonly used for us. Was used oral, which oral was studied. Aside from the side effect, it does not work at all. Okay, if you use something oral, use calcium channel blocker. The reference اللي احنا استخدمناها معظمها جايه من الامريكان كولج في Obstetrics and Gynecology وده الريفرنس بتاعنا. لو في اي حد محتاج الريفرنس باي سيلف ممكن ابعتها لهم بسهوله جدا وده الايميل بتاعي. Anyone has a question؟ اي حد عايز استفسار، اي حد عايز يسال عن اي حاجه ابعت لي ايميل مفيش مشكله خالص وبرد عليك ان شاء الله وممكن نتواصل على الواتساب. طبعا بنشكر دكتور محمد حجازي على المجهود اللي عمله معانا الكوردينيشن ونشكر الدكتور مصطفى. ألف شكر يا دكتور مختار والله على وقتك وعلى المعلومات الجميلة دي. أنا فعلا استفدت وأنا قاعد أسمع مع إني مش تخصصي خالص بس فعلا استفدت. لو في حد من الحضور حابب يسأل سؤال يا ريت تعملوا unmute وتتفضلوا. انا عندي سؤال. انا مين اللي بيعمل له سكريننج؟ حضرتك في سلايد في الاول كده في بدايه المحاضره قلت سكريننج وحطيت نقط السكريننج الاف اف ان مين؟ اي حد ولا اي حد هنعمل له سكريننج؟ لما بنتكلم عن السكريننج بنتكلم عن مين اللي هنعمل له روتين سكريننج. يعني انت في النورمال برينيتال فيزيت احنا بنعمل سكريننج لحاجات كتير. بنعمل سكريننج للدايابيتس، بنعمل سكريننج بالالترا ساوند للكومبليكيشن بتاعت البيبي، بنعمل سكريننج للهيباتيتس بي والاتش اي في.
كلمة screening somebody coming for routine care. احنا بنعمل screening عشان نشوف إذا كان هيدخل في preterm labor ولا لا، اللي هو routine screening. أنا بحاول أرجع للسلايد دي بقى كانت قدام، يعني في اي كانت قدام فيرست برينيتال فيزيت ولا في الفيرست برينيتال فيزيت؟ ماشي، ده اللي كنت عايز افهمه. هرجع لك للسلايد. سكريننج. فانا لما يكون عندي عيانه لازم اعمل لها سكريننج، اشوف دي at a higher risk of preterm labor during the current pregnancy ولا لا. طب اول سكريننج بعمله بالهيستوري. طب لو عيانه دي عندها history of preterm labor يبقى لازم اعمل لها يبقى ده السكرين. الهيستوري هو ده السكريننج تول بتاعتي، والسيرفيكال لينس بارت من السكريننج تول. يعني معنى كده ان اي عيانه هتجيلي الاوفيس هعمل لها سيرفيكال لينس وهعمل لها جود هيستوري. هل احنا بنستخدم الاف اف ان ولا البي في از سكريننج تول؟ لا. فسكريننج عيانه اسيمتوماتيك. يعني الفيرست برينيتال دي روتين بالظبط. تمام. بس خد بالك السيرفيكال لينس ما بنعملوش قبل 16 ويكس، قبل كده مش it's not helping. يعني اقول ده السكند برينيتال فيزيت او بعد 16 ويكس، يعني الاول الهيستوري بس، يعني كل السكريننج المهم بالنسبه لي في الهيستوري. وخد بالك على حسب انت هتشوف العينه امتى، لان في عيانين كتير الفيرست فيزيت بتاعتهم 16 17 ويكس، مش كل العيانين بيجوا من الاول. شكرا دكتور مختار. تمام. دكتور مختار, thank you for your lecture. كان عندي استفسار عن موضوع الريسك of delivery within 7 days. يعني curious about what's the most specific signs that indicates that the risk of delivery will be within 7 days, and if there is any study or randomized trial that is has studied this part. هل احنا عندنا حاجه نقدر clearly نقول ان ان دي عيانه will deliver within 7 days؟ لا مع الاسف، كلها ترايل. يعني مثلا الاف اف ان قالوا ده الريسك اوف delivery within 2 weeks بس is a good negative test، وكل الاستاد اللي جت بعد كده is a good negative test but it's a really bad positive test. the positive predictive value بتاعته only 50%. positive FFN doesn't really help me. حتى الشورت سيرفكس، لان احنا زي ما بنقول ان معظم العيانين اللي admitted ل preterm labor 50% will deliver at term. معنى كده ان احنا ما فيش عندنا specific test يقول لي ان العيانه دي will deliver within 7 days. Okay, how to stratify risk? Symptoms في contraction بس symptoms only doesn't help. في cervical change ان انا عندي السيرفكس كانت جايه closed cervix not effaced after 2 hours cervix بقى 2 سنتيمتر. اوكي يبقى دي at risk. السيرفيكال length لو انا under 32 weeks بعمل cervical length cervix is 2 سنتيمتر. ال 3 part cervical length ما بعملوش لو cervix more than 3 سنتيمتر dilated by the way. يعني انا لو عندي contraction cervix 3 سنتيمتر dilated دي higher risk of delivery within 7 days. هل انا عندي randomized closed study بتقول الكلام ده؟ الاجابه لا، لان صعب جدا انك تعمل randomized trial على مجرد السيمبتومز والسيرفيكال دايليشن بس. ده المتاح لينا، دي المعلومات المتاحه لينا. بس هل في specific test يقول لي ان she will deliver within 7 days؟ مع الاسف في study كتير على trying to develop some stuff بس ما فيش اي حاجه commercially available لغايه دلوقتي. تمام وضحت. شكرا جزيلا. تمام. ميرسي جدا على المحاضره الجميله دي. هتكلم من الامرجنسي بوينت اوف فيو برضو. انا عندي بيشنت ودخلت وتعلق لها مغنيسيوم سلفيت ودخلت في توكسيس منه. هل في انتيدوت لها ولا هيحصل ايه مع البيشنت معاه؟ اول حاجه بتوقف المغنيسيوم سلفيت. تمام. ثاني حاجه الكالسيوم جلوكونات. بس الكالسيوم جلوكونات انت ممكن بتتعاملوا معاه اكتر مننا، لازم very slow.
over 10-15 minutes or so. الحاجة اللي بعد كده لو العيانة فجأة اكتشفنا إن الكرياتين بتاعها 3.5 وده ومغنيسيوم توكسيسيتي، طب هنعمل لها إيه؟ دايليسيس، هيشيل مغنيسيوم سلفيت. وغير كده الريسبيراتوري سبورت. تمام يا دكتور مختار، متشكرة جدا. شكرا جزيلا يا دكتور مختار ربنا يكرمك دكتور محمد. شكرا جدا على وقتك وان شاء الله يعني ان شاء الله نعمل كولابوريشن اكبر مع زمايلنا في مصر، بحيث ان برضو يكون في تواجد اكبر. بس انا شاكر برضو لزمايلنا اللي حضروا النهارده ومتابعتهم للايفنت، وان شاء الله الايفنت ده is recorded and will be posted على يوتيوب، وهو already is live on Facebook. شكرا جزيلا يا دكتور مختار، وهنبقى دايما في اتصال للايفنتس الجايه ان شاء الله. تمام. انا هجيب السلايد اللي كان فيها الايميل بحيث لو اي حد عنده اي سؤال بعد كده ويبعت لي والانسر ان شاء الله ما فيش مشكله خالص باذن الله. تسلم، الف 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 شكر. امر دكتور محمد. ويا جماعه والله احنا يعني مستعدين ان لو الموضوع يبقى serious lectures نتكلم عن المواضيع اللي الناس محتاجاها، ده مفيش مشكله خالص، احنا نبقى سعيدين بحاجه زي كده. شكرا جزيلا. ان شاء الله. eldeeb@yahoo.com. بالظبط. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. تمام. الف الف شكر يا جماعه ان شاء الله. تسلم يا دكتور. تسلم. اوكي. السلام عليكم. عليكم السلام.